نجيب بقى العفشة، يعني أقوى عفشة في مصر يا جماعة، D2 يعني مفيش كلام، حاجة تمام. صاحب العربية طلب مننا سبيشال ريكويست ان هو عايز يعلي العربية شوية، فهنبتدي نشتغل فيها دلوقتي. ركبنا مساعد وغيرنا الجلبة، يعني كان لازم تتغير لان هي طبعا مكانش ينفع العربية تمشي من غير ما تتغير، وبنكمل. بس كده احنا ضمن اول يوم، اشتغلنا في العفشة وفي الفرامل. ده التيل، فين تيل وتيل اهو. بس يعني نشوفكم بكرة.